بسم الله الرحمن الرحيم. أكاديمية الأزهر العالمية بالأزهر الشريف تعلن عن دورات تدريبية للأئمة والوعاظ وباحثي الإفتاء في جمهورية باكستان الإسلامية. بشرى سارة من الأزهر الشريف ممثلا في أكاديمية الأزهر العالمية لطلاب العلوم الشرعية في جمهورية باكستان الإسلامية من الأئمة والوعاظ والباحثين. فيسر أكاديمية الأزهر العالمية أن تعلن عن فتح باب الترشح لدورة جديدة في العلوم الشرعية لمدة شهرين عبر الشبكة الإلكترونية أونلاين، علما بأن المتدرب الذي يستوفي شروط التقديم والقبول واجتياز الدورة سيمنح شهادة من أكاديمية الأزهر العالمية لتدريب الآئمة والوعاظ وباحثي الفتوى. أولا، شروط الالتحاق بالدورة: أن يملأ الراغب في الالتحاق بالدورات التدريبية استمارة الالتحاق التي توجد على الرابط الموجود في صندوق وصف هذا الفيديو. 2. إجادة اللغة العربية فهما وتحدثا وكتابة. 3. إرسال CV مكتوب على الحاسب الآلي باللغة العربية. 4. إرسال صورة من المؤهل العلمي الحاصل عليه المرشح. 5. تحديد توقيت البلد حسب توافق الوقت مع مدينة القاهرة. 6. مزاولة المتدرب الإمامة والوعظ في بلده. 7. ترسل هذه الطلبات أو الأوراق على عنوان السفارة المصرية بإسلام أباد عن طريق البريد. ثانيا، البرامج التدريبية المقدمة من الأكاديمية يتم اختيار المرشحين وتحديد المستوى العلمي واختيار المرحلة المناسبة للمتدربين، وذلك بعد اختبار اللغة العربية الذي سيتم عقده للمرشحين، بحيث يتم تكوين مجموعات المتدربين على النحو التالي: المرحلة الأولى تأهيل وتأسيس. صفات المتدربين: غير حاملي المؤهلات الشرعية. البرنامج التدريبي: تأهيل الداعية. المرحلة الثانية تدريب تكميلي. صفات المتدربين: حاملي المؤهلات الشرعية. البرنامج التدريبي: إعداد الداعية المعاصر. المرحلة الثالثة تخصصية متقدمة. صفات المتدربين الذين اجتازوا المرحلة الثانية. البرنامج التدريبي: منهجية الرد على الشبهات. أخيرا، استمارة إلحاق متدرب بالدورة. أولا، يملأ المتدرب هذه الاستمارة بمعرفته شخصيا ومن واقع بياناته الرسمية. 1. الاسم طبقا لجواز السفر باللغة العربية، فيكتب اسم المرشح أولا، ثم الأب، ثم اللقب، ثم بعد ذلك اسم الدولة وإقليم الميلاد وتاريخ الميلاد. بعد ذلك محل الإقامة، رقم جواز السفر والوظيفة، ثم البريد الإلكتروني ورقم الهاتف الموجود عليه واتساب لسهولة التواصل. الحالة الاجتماعية: هناك 3 اختيارات: أعزب، متزوج ويعول. يختار أحد هذه الخيارات الثلاثة. ثانيا، بيانات تعليمية: الشهادة الحاصل عليها المتدرب تكتب في هذا الفراغ، ثم درجة الإجادة للغة العربية: ممتاز، متوسط، ضعيف. يختار أحد هذه الخيارات. ثالثا، الشروط العامة: تملأ هذه الاستمارة
بمعرفة المتدرب شخصيا وترسل إلى أكاديمية الأزهر عن طريق السفارة المصرية في إسلام أباد. 2. مزاولة المتدرب الإمامة والوعظ في بلده. 3. إجادة المتدرب للغة العربية تحدثا وكتابة وفهما، والتحقق من ذلك بالمقابلة الشخصية مع السيد السفير المصري أو من ينوب عنه. 4. مدة الدورة 2 شهران. وأخيرا يوقع المتدرب ويكتب اسمه في نهاية الاستمارة، ثم ترسل هذه الاستمارة بعد ملئها، وكذلك عدد 3 صور شخصية للمتدرب مع الأوراق التي تحدثنا عنها في البداية، المتمثلة في CV باللغة العربية، وكذلك صورة المؤهل العلمي للمرشح. وهذه الأوراق ترسل في مظروف عبر البريد على عنوان السفارة المصرية في إسلام أباد، ويكتب على المظروف من الخارج دورة الأئمة والوعاظ بأكاديمية الأزهر العالمية بالأزهر الشريف. وجمهورية مصر العربية والأزهر الشريف يرجو النفع والخير أن يعم البلاد والعباد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.